أنت لا تفتح الهاتف دائما لأنك تحتاجه. أحيانا تفتحه لأن هناك لحظة صمت صغيرة ظهرت في يومك، ثوان من الملل، انتظار قصير، أو رغبة غامضة في الهروب من شيء لا تريد مواجهته الآن. وفي تلك اللحظة بالضبط لا تحتاج الخوارزمية أن تأمرك بشيء، يكفي أن تكون جاهزة بصورة أو إشعار أو فيديو قصير أو اقتراح يبدو بريئا، لكنه يعرف كيف يسحب انتباهك خطوة بعد خطوة. المشكلة ليست أنك ضعيف الإرادة، وليست أن الهاتف أقوى منك. المشكلة أن كثيرا من التطبيقات لم تعد تصمم فقط لتخدمك، بل لتبقيك داخلها أطول وقت ممكن. كل ثانية تقضيها أمام الشاشة تتحول إلى إشارة. ماذا توقفت عنده؟ ما الذي تجاهلته؟ أي فيديو أعدت مشاهدته؟ ومتى أكملت التمرير رغم أنك لم تعد تستمتع؟ هذه الإشارات عندما تتجمع تصنع خريطة لعاداتك. متى تفتح الهاتف؟ ومتى تستسلم للتمرير؟ ومتى يصبح انتباهك أسهل في السحب؟ هنا تبدأ هندسة الانتباه. ليست سحراً وليست مؤامرة خفية، بل تصميم دقيق للحظة القرار. التطبيق لا يقول لك ابقى هنا، هو فقط يجعل الخروج أصعب قليلاً ويجعل البقاء أسهل قليلاً. محتوى لا ينتهي، فيديو يبدأ تلقائياً، إشعار في وقت مناسب، ومكافأة عشوائية تجعل الدماغ يتعلم أن شيئاً أفضل قد يظهر في التمريرة التالية. ومع الوقت لا يختفي التركيز فجأة، بل يضعف بهدوء. تبدأ بفتح الهاتف ل5 دقائق، ثم تكتشف أن نصف ساعة اختفت. تريد قراءة صفحة، لكن عقلك يطلب شيئاً أسرع. تبدأ عملاً مهماً، لكن يدك تذهب إلى الهاتف قبل أن تفكر. ليس لأنك فقدت ذكائك، بل لأن انتباهك يتدرب يومياً على نمط قصير سريع متقطع ومليء بالمكافآت الصغيرة. وهذا أخطر من ضياع الوقت نفسه، لأن الوقت الضائع يمكن أن تلاحظه، أما تغير الانتباه فلا يظهر لك فوراً. تلاحظه عندما لم تعد تصبر على كتاب أو مهمة عميقة أو حتى لحظة صمت دون أن تملأها بشاشة. هنا يصبح السؤال الحقيقي: هل تستخدم التكنولوجيا، أم أن التكنولوجيا أصبحت تدرب طريقة استخدامك لعقلك؟ الحل ليس أن تكره الهاتف ولا أن تعيش خارج العصر. الحل أن تعيد الهاتف إلى مكانه الصحيح، أداة وليس بيئة تقرر عنك. والبداية من سؤال بسيط قبل أن تفتح الشاشة: لماذا فتحت الهاتف الآن؟ هل أبحث عن معلومة؟ هل أريد الرد على شخص؟ هل أريد إنجاز شيء؟ أم أنني فقط أهرب من الملل؟ هذا السؤال الصغير يكسر التلقائية ويعيد القرار إلى وعيك. بعد ذلك نظف بيئتك الرقمية. أي تطبيق يعتمد على التمرير اللانهائي لا تجعله أول شيء تراه عندما تفتح الهاتف. أبعده عن الشاشة الرئيسية، أوقف إشعاراته، واجعل الوصول إليه يحتاج خطوة إضافية. الهدف ليس أن تصبح بطلاً خارقاً في قوة الإرادة، بل أن تجعل العادة السيئة أصعب قليلاً والعادة الجيدة أسهل قليلاً. ثم استخدم قاعدة ال5 دقائق. عندما تشعر أنك لا تستطيع بدء مهمة مهمة، لا تقل لنفسك سأعمل ساعة كاملة، قل فقط سأبدأ 5 دقائق. 5 دقائق من القراءة، 5 دقائق من الكتابة، 5 دقائق من التعلم، 5 دقائق بلا هاتف. غالباً لا يأتي الحماس قبل البداية، بل يأتي بعدها. بعد ذلك حول الهاتف من نافذة استهلاك إلى أداة إنتاج. اجعل التطبيقات القريبة منك هي التي تبني شيئاً فيك: ملاحظات، قراءة، تعلم، تنظيم مهام، أو أي أداة تقربك من الشخص الذي تريد أن تصبحه. الجهاز نفسه لم يتغير، لكن الوظيفة تغيرت، من باب للهروب إلى مساحة للعمل، من شاشة تسحبك إلى أداة تخدمك. وهنا تبدأ السيادة الرقمية. ليست أن تحذف كل شيء، وليست أن تكره المنصات، بل أن تدخل بقرار وتخرج بقرار. أن تعرف لماذا فتحت التطبيق ومتى يجب أن تغلقه. لا أن تدخل بسبب ملل صغير ثم تكتشف بعد ساعة أنك لا تعرف ماذا حدث. نحن لا نعيش فقط في عصر الأجهزة الذكية، بل في عصر البيئات المصممة للانتباه. كل تطبيق ينافس على لحظة من وعيك، وكل منصة تريد أن تكون اختيارك التلقائي عندما تشعر بالفراغ، وكل خوارزمية تتعلم من سلوكك حتى تقدم لك الطريق الأسهل للبقاء. لكن الإنسان لا يقاس فقط بما يشاهده، بل بما يستطيع أن يركز عليه، وبما يستطيع أن يبنيه، وبما يستطيع أن يرفضه عندما تكون كل الأشياء حوله تطلب انتباهه. لذلك في المرة القادمة التي تمسك فيها هاتفك بلا سبب واضح، لا تلم نفسك مباشرة. توقف لحظة واسأل: هل أنا أستخدم هذه الشاشة الآن، أم أن الشاشة تستخدم لحظة ضعفي؟ هذا السؤال وحده قد لا يغير حياتك، لكنه يفتح أول باب لاستعادة السيطرة. لأن الحرية في العصر الرقمي لا تعني أن تمتلك أحدث هاتف، بل أن تمتلك انتباهك. وهذا هو الفرق بين إنسان يستخدم التكنولوجيا وإنسان تعيد التكنولوجيا تشكيل يومه دون أن يشعر.
تطور التكنولوجيا أعمق مما تراه.